صباح الخير عليكم خياتي، صباح الخير، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا لا فيديو. اليوم ان شاء الله جيتكم بان روتين بلوس، يعني وصفه صيفيه تشكتوكه وخبز بالشعير، يعني كسره تاع الشعير. انا البنات نط ما كنتش كامل معوله اليوم على الكونجيلاتور، صبت بنتي يعني في الليل كان دارت لي ديغا حتى الصباح نط كومباغازا نصيبها، يعني دير لي كلاص في الكونجيلاتور دفقوا لها، ويعني سال كامل على واش كان داخل. هنا البنات حبيت نوريكم هاد التدبيره هديه، كي تحبوا ديكونجليو الكونجيلاتور تاعكم ونحيو كامل الدوزان باش ما يديكونجلاوناش. يعني كيما شفتوا كنت ندير بالسيشوار، يعني 5 مينوت. شوفوا البنات كيفاش هو يطير لا كلاص هذيك. هنا راني كرت فيه بهذيك هذيك لا بلاك اللي تجي سبيسيال مع الفوغ، عفوا مع الكونجيلاتور. دونك ديروا شويه برك بالسيشوار رايح يتنحى يعني تمتم. هنا البنات كنت نحك فيه كامل بلا جافيل والصابون. كي كملت مسحته كامل، هنا عندي هاد القرعه فيها شويه تاع الخل وشويه تاع بيكربونات، يعني تنحيلو كامل هذيك الريحه تاع كونجيلاتور. وهنا البنات عاود سقمت هذوك الدوزان اللي كنت نحيتهم. قولوا لي برك نتوما البنات كيفاش راكم تواسيو مع الكونجيلاتور ديالكم. يعني درتهم في ساشيات، صراحه ما صبتش كامل روحي. وهنايا رحت للفريجيدير ديالي نحيت له كامل الدوزان ديالو. شوفوا كيفاش كان، يعني كي نكون مع لي كوموند البنات ما نكذبش عليكم، يعني الدار تهمل شويه، يعني امبوسيبل نوفقوا بين الحلوه وبين الدار وبين دراري، ماشي سهله. صافي هنا الفريجيدير تاعي كنت يعني هملته شويه. شوفوا كيفاش راهو. دونك نحيت كلش، فرغت كامل الفريجيدير تاعي، نحيت كامل لي زيطاجور هذوك. شوفوا هنا البنات كيفاش راهو، يعني والله غير كارثه. سمحت فيه عندي شحال ما نقيتوش، قلت خلي سي لوكازيون جامي. شوفوا هنا البنات كنت درت له كامل لا جافيل والملح، لا جافيل فوالا والملح والايزيس، كنت نقيته كامل غسلته، ومع الاخر زدت عقمته بالخل بهذاك الماء اللي فيه الخل والبيكربونات. وهنايا درت لها دوك لي زيليمون تاع الفريجيدير، نقيتهم كامل وزدت درت لهم كيما راكم تشوفوا الخل والبيكربونات والماء. يعني درت خليط الفابو فيه الماء والخل والبيكربونات، يعني رايح يرجعها تبرق. دوك تشوفوا كي ينشفوا البنات تجي فيهم واحد اللمعان، يعني ما شاء الله. هم بليس نزيدو نعقموهم. جوزت عليهم كامل بالصابون، كنت رشيتهم بهذاك المعقم وعاود جوزت عليهم بالصابون ولا جافيل. وهنايا يعني نحطهم يقطروا فوق هذيك طابي، يعني دارتها سبيسيال الماعن فوالا. هنا توجور دائما نعاود نرش بهذاك الملح وعفوا بيكربونات والخل. اني مدوخه البنات شويه ما ديروش عليا. دونك شوفوا شاك فوا نعاود نرش به ونحكهم تري بيان ونشلي لهم نحطهم يقطروا، يعني بلا ما نمسحهم بلا والو. دوك تشوفوا يا البنات كيفاش يوليو، يعني يبرقوا وما تقعد فيهم حتى طاشه. هكذا زدت كملت هذوك لي زيطاجور تاعي حكيتهم بنفس الطريقه، يعني كنت رشيتهم من قبل كامل. وهنايا كملت، يعني نقيت كامل هذاك البلون طرافاي تاعي. يعني غسلت الماعن هذوك القرع تاع لي زاغوم تاني غسلتهم كامل، جوزت لهم بالبرودوي هذاك ونقيتهم كامل. غسلت ماعني، يعني خمت البلون طرافاي تاعي، نقيت كلش، جوزت كامل عليه بلا جافيل كيما راكم تشوفوا. فوالا يعني هاد الشغل ما كنتش كامل دايرته في بالي. كي نط بنتي ستها دارت لي ديقه هذيك عليه، قلت والله غير اوكازيون جامي مع ما كانتش عندي خدمه. شوفوا هنا البنات كي خليتهم قطروا صدقوني والله ما مسحتهم ميم با بتجلي، غير نشفوا بك رديتهم. شوفوا كيفاش ولاو، يعني لا بريونس هذيك اللي فيه ولا جديد. يعني الخل والبيكربونات راح يعطينا واحد اللمعان ما شاء الله للزجاج ديالنا. هكذا دوك هذيك هنا بديت نعاود نستف في الدوزان ديالي، رديتهم كامل هكذا كيما راكم تشوفوا. هنايا كنت كملت نقيتها كاع عيتك وزدت، يعني درت لها من برا كيف شويه تاع لا جافيل وصابون، وعاود جوزت لها بهذاك الشيفون ميكروفيبر. ودوك هاتيك يا البنات نجوزو نوجدو لا روسيت ديالنا اللي هي تشكتوكه والخبز تاع الشعير. نخليكم تكملوا تشوفوا لا روسيت. نديرو وصفه صيفيه، يعني تكتوكه تاع فلفل مشوي. ما كاش جوبونس ما كاش اللي ما يحبهاش. وانا رايحين نرافقوها بكسره تاع الشعير. واش راح نسحقوا هنا البنات تكتوكه؟ عندنا 3 مكونات برك هنا. بالنسبه للخضر عندي هنا فلفل كنت غسلته ويعني بالماء والخل. هنا خيرت فلفل احمر وفلفل يعني اللي فيه مخلط شويه بالاحمر، راح يمد ذوق بزاف هايل في التكتوكه تاعنا. عندي طوماطيش وعندي توم. دوك هاتيك واش راح ندير البنات؟ راني حنحكم الفلفل تاعي والثوم نشويهم فوق طابونه.
هاوليك البنات فلفل هنا والطوماطيش والثوم، فوالا كنت شويتهم درتهم في ان ريسيبيون وغلفتهم بالبابي فيلم. البنات هنا ما نصحكمش، كاين بزاف اللي شفتهم يديروا كي يشويو الفلفل تاعهم يحطوه داخل هذوك ساشي تاع نيلون، يعني كيما نعرفوا النيلون ديجا اصلا هذوك ساشيات ماشي صحي، وزيد مع الكونتاكت تاع السخانه يعني ما لازمش اللي يكون كونتاكت بيناتهم. دونك واش درتو في ان ريسيبيون وغلفتو بالبابي فيلم. نخلي الفلفل هنا تاعي يعرق تري بيان يبرد باش نجي نقيه. نجوزو هنا البنات الكسره تاع الشعير تاعنا واش نسحق. عندي هنا 600 غرام تاع دقيق تاع الشعير هاوليك، وعندي 400 غرام تاع دقيق متوسط ولا دقيق رطب كيما تحبوا، مي دو بريفيرونس يكون متوسط باش الكسره تاعنا تجي كروستيونت ما تجيش طريه بزاف. واش عندي هنا البنات؟ عندي نص مغرفه تاع خميره الخبز، عندي شويه تاع الملح، وعندي زيت زيتون، عندي شوفوا البنات كاس غير ربع تاع زيت الزيتون. يعني البنات اونتر بارونتيز انا خرجت شريت لكم كيسان تاع ام وليد اللي هبلتوني عليهم، كنتو تقولوا لي ديري لنا بالكاس تاع ام وليد، راني خرجت شريته على جالكم. واللي ما عندهاش الكيسان هادو ما كي حالتي ما كانوش عندي، تاخذ فنجال تاع لاتاي، دير زوج فناجل اتاي تاع زيت الزيتون، ولا اللي ما عندهاش زيت زيتون تقدر دير زيت سونغو، مي انا جو بريفير يعني زيت زيتون. هكذا هذا واش نسحقوا البنات. كيما قلت لكم نحط الخميره تاعي والملح، نزيد ندير كميه تاع زيت زيتون، فوالا. دوكاتيك البنات هنا نجي ندير الماء، يعني نروحوا غير بالعقل الماء. بسم الله. واش ندير؟ ندوب هذاك الملح تاعي والخميره في الاول مع الزيت هكذا. يعني بزاف هنا راح يتسائلوا يقول لك علاش الخميره حطيتيها مع الملح ما تفاعلش. انا هنا ما نسحقش يعني الخبز تاعي يخمر لي، راني حباته برك باش يجي طري هذا ما كان. والخميره كيما نعرفوا تعاون تري بيان باش الخبز تاعنا يجي حمر يجي شباب هكذا. ونبدا نواسي نشمخ في السميد ديالي نبل فيه غير بالعقل برك، فوالا. راني كسره هذه البنات تجي بزاف بنينه وصحيه تاني، كيما نعرفوا الشعير بزاف مليح هكذا، فوالا. نبدا نزيد في الماء غير بالعقل. في الاول نبسس تري بيان هذاك السميد، فوالا. ونبدا نزيد في الماء بسم الله حتى نتحصلوا على عجينه تكون طريه، ما ديروهاش يعني جاريه بزاف، تكون محكومه. يعني هنا البنات كيما نعرفوا دائما الكسره ما نعجنوهاش، يعني نقطعوها نشفى. يعني كي كنت نتعلم كانت عمتي تاع البلاد واحد الخطره قلت لها وري لي، كنت صغيره قلت لها وري لي كيفاش ندير كسره، من بعد بديت نعجن فيها. وكانت وانا ما كنت ما نفهمش قبايليه، تقول لي قرطيت هذا واش فيه القبايليه البنات كالكو مو برك، تقول لي ما تعجنيهاش قرطيت هكا زعما قطعيها. دونك الكسره يعني جامي تتعجن، توجور تتقطع هكذا، بس لو كان نعجنوها السميد تاعنا حيخرج ماده الجليتان هذيك، والكسره تاعنا ما تجيش تقرمش، ما تجيش كروستيونت، غير ريحه تجي طريه شغل ماشي كيما المطلوع اللي لازم نعجنوه مليح هكذا. البنات برك هنا كي تواسوها في الاول ديروها شويه جاريه ماشي بزاف، شويه كيما نعرفوا الشعير يشرب كميه مليحه تاع الماء ماشي كيما السميد، فوالا. فوالا هنا لاباط تاعي راهي مليحه، دوكا كنلمها ونخليها نقسمها يعني على 3 ولا على 4 على حسب الطاجين ديالكم. يعني انا كي نطيب في طاجين تاع طابونه ندير 2 خبزات، من هنا راني حنطيبها في هذاك الطاجين تيفال، دونك انا رايحه نقسمها على 3، يعني كل وحده وطاجين ديالها. اللي حبت ديرهم صغار تقسمها على 4، واللي عندها طاجين كبير طيب على مره دير 2 خبزات، فوالا. نخلي هنا شوفوا البنات كيفاش راهو جاي راهو يتلصق عندي شويه، نخليه شويه يشرب باش نقدر نحلو. كما قلت لكم سميد الشعير يشرب بزاف الماء ماشي كيما السميد الاخر هكذا. دوكا كان البنات نكملهم كامل ونعاود نولي لكم.
فوالا هاوليك البنات الخبز بعد ما خليته ارتاح، شوفوا كيفاش شرب. دوك هاتيك نجي نفتح الخبزات ديالي هكذا. يعني هنا البنات سعفوها بك. الخبز هذا شويه كيما نعرفوا خبز الشعير يجي شويه صعيب في الخدمه، على بها يعني نخلطوا له السميد. كاش نهار ان شاء الله ندير لكم كسره تاع الشعير يعني بلا زيت، غير بسميد الشعير برك، ما نخلطولهاش سميد تاع الفارينه، يعني تجي كيما تشبه يعني شويه المطلوع، يجي طري ما يجيش هكاك خوستيونت. يعني هذا خبز فطير ولا كل واحد كيفاش يعيط له، كاين يقول لها كسره، كاين اللي يقول لها خبز قبايل، يعني كل واحد كيفاش يعيط لها. لا بروشين فوا ان شاء الله راني حنشارك معكم وصفه تاع خبز الشعير بلا زيت، يعني غير بالماء برك والملح هكذا البنات. دوك هاتيك واش نجي ندير. عندي هنايا فرشيطه نجي نبيكي كامل الخبز ديالي هكذا. هنا البنات قبل ما نبدا نحل الخبز تاعي كنت شعلت على الطاجين يسخن. فوالا نجي نرفد الخبزه ديالي ونحطها في الطاجين. بسم الله. فوالا هاي ليك ونحطها على الطاجين. فوالا هاي ليك البنات. هنا الخبزه تاعي حطيتها في الطاجين كما قلت لكم كان سخون. نزيد نبيكيها هكذا باش طيب لنا تري بيان حتى لداخل هكذا. نجي يعني توجور نعسها هكذا ونحرك باش تاخذ لي تري بيان هذيك لومبرانت وتحمر لي مليح. فوالا دوك هاتيك البنات انا نطيبها من هذه الجهه نقلبها ونعاود نوريها لكم. دوك هاتيك البنات نجي نقلب الخبزه تاعي نشوفوا الا طابت. بسم الله. فوالا نجي نزيد نابي هنا شويه يعني باش تخرج لنا هاد لومبرانت تاع الطاجين. فوالا ونبقى نحرك فيها وندور حتى تاخذ لنا تحميره شابه. دوك هاتيك البنات هنا راح نعطيكم يعني كفكره. حندير خبيزات صغار نقولوا ميني كسره هكذا. عندي هنا تاخذوا نابورت كان اون بياس ولا كاس ولا هكذا نقطع به كسرات صغار، يعني ولادي يحبوهم هكذا سورتو مع العشيه في الكوتي ولا كيما نعرفوا الصيف مامشي ما يحبوش ياكلوا يعني بزاف. يعني دي فوات هكذا ندير لهم فوق من الفوق فرماج ولا واسمها بورت كاكاوات ولا ياكلوها مع العشيه في الكوتي تاعهم. فوالا يعني كفكره برك هكذايا. دوك انا نكمل نطبعهم كامل ونطيبهم بنفس الطريقه اللي طيبت بها الكسرات الكبار. دوك هاتيك هنا البنات نعاودو نقلبوا الخبزه تاعنا. شوفوا الا طابت من تحت، يعني كما قلت لكم بقاو تحركوا فيها. هاي ليك هنا طابت عندي نحيها ونجي نحط هذوك الكسرات الصغار فوالا بنفس الطريقه هكذا ونثقبهم بالفرشيطه كيما درت الكبيره. على هذيك البنات هنايا كنت قشرت الفلفل وقطعته دي بتي كاري والثوم اللي شويتها تاني قطعتها هنا باش ما نطولش برك عليكم الفيديو. وهنايا تاني طوماطيش اللي كنت شويتها رحيتها هنايا. دوك هاتيك واش نجو نديرو البنات هكذا. البنات هنا راني شعلت على المقله تاعي. واش راح نجي ندير نحبط طوماطيش هذيك اللي كنت قطعتها بليتو اللي كنت رحيتها ولا يعني تحبوا تقطعوها كيما تحبوا، ما ديروهاش برك ما ترحوهاش يعني برك بزاف البنات باش ما تجيش محرحره هكذا. حط الطوماطيش تاعي هي الاولانيه نقليها شويه. واش راح نزيد عليها هنا البنات راح نزيد شويه تاع زيت زيتون. اللي ما حبتش دير زيت زيتون دير زيت سونغو. هنا درت يعني حوالي واحد 3 مغارف كبار تاع زيت زيتون. كيما نعرفوا تشكشوكه تحب بزاف زيت زيتون هكذا. نقلي تري بيان الطوماطيش هذيك. نزيد هنا البنات عندي هذاك الثوم اللي كنت قطعته نجي نحطه هنايا نقليه مع هذيك الطوماطيش هكذا. هنا راني رايحه نزيد عليهم شويه تاع الملح
هكذا البنات نجي ندير كميه تاع الملح. فوالا ونقلي طوماطيش تاعي تري بيان، يعني خلوها تاخذ وقت مليح وهي تتقلى مع الثوم هذيك. دوك انا نكمل نقلي مليح طوماطيش هذه ونعاود نولي لكم. هاي البنات هنا طوماطيش تاعي بعد ما تقلات لي تري بيان مع الثوم هذيك. واش راح نزيد؟ اني رايحه نحبط هذاك الفلفل تاعي كامل هنايا. بسم الله. فوالا نحركهم تري بيان ونقص عليهم النار البنات حتى يعني هذاك الفلفل يطلق كامل الماء تاعو، والطوماطيش ثاني يطلقوا كامل الماء تاعهم، وتولي عندنا صوص خاطره شويه تماتيك نطفي لها. هذا دونك هكا البنات انا نخليها تكمل طيب ونعاودو نشوفوا الطبق تاعنا في واجد. دوك هاتيك البنات بعد ما طابت تشكتوكه تاعي، واش راني حندير؟ عندي هنا هاد لي مول صغار، راني حندير يعني كل واحد ندير له المول تاعو هكذا باش ندير لهم يعني ولاد الدجاج من الفوق، وكل واحد ياخذ المول ديالو هكذا. ندير فيهم تكتوكه كامل، في كل مول ندير فيه. اللي حبت دير مول واحد كبير على خضره، ولا اللي حبت يعني تخليها هكذاك بك في المقله وتفقس عليها حبات تاع ولاد الدجاج. يعني هنا عندكم الاختيار هكذا. بعد ما عمرت كامل لي مول ديالي، واش راح نجي ندير؟ راح نفقس حبه بيض في كل مول. فوالا كيما راكم تشوفوا. وهنا من الفوق البنات واش راح نزيد عليهم؟ انا رايحه نزيد شويه تاع الملح، يعني باش ولاد الدجاج هادوما ما يطيبوناش صامتين هكذا. ونزيد عليهم من الفوق رشه تاع زيت الزيتون، باش يعني شغل يجينا من الفوق من البيض هذاك تاعنا ما يجيش ناشف، شغل يجينا مقلي. فوالا كان هذا هو الطبق تاعنا تاع نهار اليوم البنات. ولا كانت عجبتكم الوصفه ما عليكم غير ديروا لي جام وتشتركوا في القناه هكذا باش العائله تاعنا تكبر. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. باي باي.